وأهلا بكم إلى نقاش على المباشر في عدد جديد يأتيكم عبر الإخبارية الأولى في الجزائر. منذ سنوات تطورت صناعة البودكاست في الجزائر أو التدوين عبر الفيديو. شباب وحتى صغار استهوتهم طريقة عرض مشاكلهم الاجتماعية والظواهر المجتمعية في فيديوهات تباينت جودتها. في السنة الأخيرة قفز التدوين عبر الفيديو لمستويات عالية، وأصبح لكل مدون جمهور ومعجبين، بل ودخل بعضهم حتى عالم التمثيل. لا يختلف اثنان على أن البودكاست هو وسيلة لجمع المال عبر اليوتيوب. هذه الأموال قد تغير البودكاست الهاوي وتدخله في عالم الاستغلال السياسي. من يكتب النصوص ومن يختار المواضيع؟ هل يمكن لمدون فيديو أن يخدم أجندة سياسية؟ وهل هناك من يؤثر على حيادية مدون الفيديو؟ وأي هدف يختاره المدون قبل أن ينتج فيديو وينشره عبر الأنترنت؟ في هذه الأسئلة وغيرها أسعد باستضافة المشرف على قسم مواقع التواصل الاجتماعي بقناة النهار السيد اسماعيل جربال. أهلا وسهلا بك. أهلا بك يا ياسر. أزول اسماعيل. أزول. وكذلك أصغر مدون فيديو في الجزائر إن صح التعبير، رؤوف ديزاد. رؤوف مرحبا بك. مرحبا بك ياسر. كذلك مشاهدينا عبر الهاتف سيكون معي مراد أوديعة. ونعم مراد أوديعة عبر الهاتف من وهران. السلام عليكم. السلام عليكم. سلام مراد، مساء الخير. مساء النور، الحمد لله. وكذلك رمزي مدون فيديو في زنقة كريزي. رمزي مساء الخير. السلام عليكم، دور ربي إن شاء الله. إن شاء الله. رمزي يبدأ معك. شفنا في الأيام الأخيرة قفزة عالية فيما يتعلق بالتدوين عبر الفيديو. موضوع كبير، موضوع عميق، لا يمكن أن نتكلم عن كل نقاطه في هذه الحصة، ولكن سؤالي هو: هل التدوين عبر الفيديو في الجزائر خرج من نطاق الهواة وخرج من نطاق الموهبة ودخل إلى نطاق التجارة وكسب الأموال وحتى الاستغلال السياسي بين قوسين؟ وش نقول لك، هي بالعربية exactement الحالة راهي كاين بزاف راهم حابين يديروا بها دراهم، parce que علاش avant كاع ما كانوش يعرفوا باللي t'exister الناس تربح بها دراهم، parce que الناس كانت ديرها باش تشتهر ولا يوروا يعبروا على واش راهم حابين يديروا ال thème هذاك اللي راهم حابين يهضروا عليه، كل واحد وكيفاش. بصح العوام الاخرانيين كاين ناس وراو لهم كيفاش يقدروا يربحوا دراهم، خطراش t'exister كل واحد كيفاش يدير، parce que كاين youtubeurs يخدموا بال AdSense ويخدموا بحاجات بزاف واحد اخرين، AdRev، كاين بزاف فايس يخدموا بهم اللي يقدروا يدخلوا بهم الاموال. بصح هنا في الجزائر la plupart les youtubeurs ماشي دايرينها، كاين فئة صغيرة اللي مخلطه بزاف هذا الشيء. نعم. la plupart لام يديروا واحد فيهم ما يدي في الدراهم. طيب كاين بزاف راهم يقولوا بلي راهم يستغلوا راهم يربحوا فيهم، بصح ما راهمش يربحوا بهم. طيب رمزي كي يبدا واحد يدون في الفيديو هو صغير، عندنا رؤوف ديزاد راهو معنا في البلاطو من يعني هو في عمره 15 سنة الان، راهو يعني ربما نقدر نقولوا شاب، دخل الشباب، يبداو هما صغار نشوفوهم يبداو amateur هاوي، يبدا فيديوهات على مشاكل تاع الزواج، مشاكل تاع البطالة، ومن بعد يطلع ال qualité d'image تاع الجودة تاع الفيديو تطلع، ويطلع معها المواضيع، يطلعوا معها المعجبين و les fans والمشاهدين في اليوتيوب، ثم يصل الى مستوى اين يصبح يصدر يتكلم على مواضيع سياسية. الا ترى بانه المدون تاع الفيديو المفروض يكون حيادي، يكون لا يدخل في متاهات سياسية في رايك؟ هي كل واحد وكيفاش، كل واحد وكيفاش الضمير تاعو. دوك كاين واحد يحب ي présenter الشعب، كاين واحد يحب parce que حنايا la plupart تاع les youtubeurs كيفاش بدينا on fait des critiques sociales، نحكوا واش انا عايشينه في الجزائر، بصح على طريقه فكاهيه bien sûr. parce que علاش لو كان حنا جزائري تقول له ما ديرش هكذا وما ديرش هكذا ما ديرش هكذا، يقول لك شكون انت باش تقول لي ما ديرش هكذا. بصح كي ديرها له عن طريقه فكاهيه يستغلها ويسمعها، ومن بعد فرصة يبدا يقول لك صح كاينه منها، قاسوها في هذه الحكاية. c'est ça، هذا هو ال message تاعها. دوكا كل واحد كيفاش يحب يدير. طيب خلينا نطرح لك سؤال، خلينا نطرح لك سؤال صريح. اخر فيديو لديزاد جوكر انت شاركت فيه؟ كيفاش؟ اخر فيديو لديزاد جوكر انت شاركت فيه؟ كيفاش شاركت فيه؟ كنت كان اسمك من ضمن اسماء الفريق اللي عمل على هذاك الفيديو. هي شوف، تاع ديزا جوكر، تاع ديزا جوكر، انا عاونته هكذا كصديق. نعم، في رايك، لانه هو رفض في عده مناسبات الحديث لوسائل الاعلام، في رايك ما هو الدافع لان نخدم اجندة سياسية في هذا الوقت بالذات؟ انا اعطيك مثال بسيط، انت لما تقول لي صوت او لا تصوت او انتخب او لا تنتخب، انت في كلتا الحالتين انت تخدم اجندة سياسيه، لانه في احزاب سياسية ستصوت واحزاب سياسية مقاطعه. ما هي الفائدة عندما يتكلم في موضوع مثل هذا المواضيع مدون فيديو؟ ما انا ما على باليش، كل واحد وكيفاش راي تاعو. انا دوكا انت على بالك مش حاب تقول. انا من قبل انا قلنا لهم احنا زنقاويه خاطينا politique، بلادنا الجيريا، اخطونا رانا انتيك. هذه قلناها من قبل. هذه هي، كل واحد وقسطوه، كل واحد والضمير تاعو، كل واحد وش حاب يدير، كل واحد حاب يعبر. انا في ميزي انا ديزا جوكر، انا في ميزي ديزا جوكر عبر على جميع جزائريين اللي راهي عندهم حاجة حرقه في قلبهم حبوا يهضروها، هو عبرها عن طريق تاعو. كل واحد كيفاش يحب يعبر، parce que كل واحد كيفاش عقليته، كل واحد كيفاش داير. وكاين ناس يقولوا، انا نعاودها لك، انا هذه الكلمة سمعتها، كاين ناس يقولوا باللي الناس عاونوه وكذا وطلع في المستوى. حبيبي، انا نقول لا لا، كاين، انا نقول لك شو يقولوا الناس. اسمح لي نقول لك شو يقولوا الناس. كاين اللي يقول لك هذو les podcasteurs عندما يلحق عليهم رمضان، اذا ما كانش صفقات مع جهات معينة باش يخدموا في رمضان، يدوروها النقد. كاين اللي يقولوا هكذا. ما كاش من هذه. ايه، كاين اللي ما عطاهمش ال marché، كاين اللي يقولوا هذا الكلام ثاني. ما كاش من هذه. كل واحد باش يهضر، هذه ما كاش منها. parce que علاش؟ واحد كي يكون عنده وقت يقدر يدير. انا un exemple، حنا زنقه، انا وسامر، pour l'instant ما عندناش وقت باش نقدروا نديروا حاجه، parce que انا نوجدوا حاجة لرمضان ان شاء الله. ان شاء الله. فاهم كيفاش؟ نعم. لو كانت عند، parce que علاش؟ الشعب الجزائري دركا والفنا، راهي من 2011 وحنا نخدموا. كاين عباد باينين، هادو les podcasteurs، كل ما يكون événement، كل ما يكون حاجة تاع l'actualité نديروا عليها sujet، كل عام نديروا عليها sujet. تسمى كي تتغبر كاع ما تبانش يقولوا كاينه حاجه. فاهم شنو نقول لك؟ نعم. حنا تعودنا. انايا par exemple زنقه كريزي، انا من العام اللي فات ما بناش، من 100% حومه ما بناش، خاطر كانوا عندنا مشاكل، ومن بعد تيك دركا راه كي بدينا ما عندناش وقت باش نقدروا نديروا حاجة واحدة اخرى. انا ماذا بيا ندير حاجة واحدة اخرى، كل واحد واش يحكي. كل واحد واش يمد. فاهم شنو نقول لك؟ فهمت. mais انا يعني نوجد حاجة prioritaire، parce que علاش؟ او جاي رمضان، الناس لا غالب malheureusement يستناونا غير في رمضان. شكرا لك. خاطر هذا الاشهار، هادو هما les sponsors اللي يديروا sponsor et tout، ما يبانوش عام complet، يبانوا غير في رمضان. هذا هو المشكل. احنا ماذا بينا نخدموا على العام كاع. نعم، شكرا لك رمزي عضو فرقة زنقة كريزي على هذه المداخلة الهاتفية. اسماعيل، سمعت كلام رمزي، قال لك في الجزائر أغلب les podcasteurs ما يخدموش بالأموال. هل في رأيك ممكن تشرح لنا كيف يتم جمع الأموال، كيف، على أي أساس يتم، كما نقولوا كيفاش، les vues ولا كاين امور اخرى، publicité ولا كيفاش؟ هي عن كل حال بالك واش قال الاخ رمزي فيه شوية من الحقيقه. وعلاش؟ باش تقدر ça veut dire تمونيتيزي القناة تاعك وتولي تدخل دراهم، لازم يكون عندك في la chaîne YouTube تاعك au moins 10,000 vues باش يقبلها ال AdSense. على Google AdSense، هي ça veut dire c'est la fonctionnalité qui permet de monétiser la chaîne YouTube et de ça veut dire de تحول او تولي عندك اموال، تجيب اموال. تدخل اموال. ويوصلوك اموال. Donc انا في رايي la majorité تاع les podcasteurs اللي يعني باينين ونعرفوهم ويعرفوهم الجزائريين et tout، la plupart يعني نقدر نقول باللي عندهم des comptes monétisés. يعني des comptes في اليوتيوب اللي دخلوا بهم دراهم. اللي دخلوا بهم دراهم. Alors قلنا déjà pour monétiser le compte، باش يولي يدخل دراهم، لازم يكونوا au minimum في la chaîne complète، ça veut dire اللي عنده 2 3 vidéos 4 ولا، لازم le total هذاك il doit dépasser les 10,000 vues. 10,000 مشاهده. 10,000 مشاهده في كاع القناه، باش يقدر ça veut dire il va يبدا باش يعود يحسبوا له. لا لا، باش il va demander l'intégration AdSense، باش يفتح un compte في ال AdSense. نعم، فهمتك. Donc ومن بعد مور كي يفتح un compte في ال AdSense et tout، تما كيقدر، c'est à partir de là qu'il peut ça veut dire monétiser la chaîne تاعو. كي مونيتيزيها ومن بعد كاين deux ça veut dire كاين deux catégories. Voilà, la façon كيفاش يدخلوا دراهم ولا كيفاش تحسب le montant تنقسم على قسمين. عندك la publicité اللي c'est l'AdSense qui va la générer sur la chaîne. موالفين نشوفوا une vidéo هكذا ومن بعد تخرج لك une publicité فيها، هذيك c'est l'AdSense اللي طلعها automatiquement. D'ailleurs, des fois تلقى une vidéo تهضر على حاجة وطلع publicité ما عندهاش علاقه. وكاين المدخول اللي يدخل من جهة le nombre de vues، اللي هو يعني باش ما نكونوش اسمه هو ناقص par rapport المدخول يدخل تاع الاشهار. ممتاز. ومعلومه برك اضافية يعني خويا ياسر، l'AdSense actuellement من نقدر نقول لك من la mi-avril il ne fonctionne pas، يعني راهو pratiquement راهو حابس. ما الى remarquيت الى موالف تشوف des vidéos YouTube ما راهوش يطلعوا les publicités. وعلاش؟ C'est شركة جوجل راهي تعاود كاع la politique تاع Google AdSense، c'est par rapport à l'apologie du terrorisme et tout، باش تاني باش ما يعطوش دراهم الناس يمولوا بالك يديروا des vidéos تاع اشهار للارهاب. ولا ممتاز. رؤوف، احكي لنا شويه، انت بديت دير فيديوهات وشهرت شوية في الجزائر. احكي لنا كيفاش بديت وين وصلت. Bon، انا كي بديت في 2014، ديسمبر 2014 بديت les vidéos في يوتيوب. نقدر نقول لك بالتحراش بالك، فهمت؟ بديت هكذا ولاد حومه هكذا نحرشو. Après فتحت chaîne YouTube وحدي وبديت ندير les vidéos وحدي. Donc مع الوقت ب les vidéos الحمد لله بديت نطلع شويه. وش كان عندك الهدف تاعك؟ علاه كنت حابب درت الفيديو في la chaîne YouTube تاعك؟ واش كان عندك الهدف؟ Le but تاعك c'est quoi؟ كان عندي juste pour le plaisir تقدر تقول. هكذا تشوف روحك في اليوتيوب، هذا هو. ما ضحك الغاشي. وش كنت المواضيع كنت تحب تحكي فيهم؟ مواضيع اللي تختارهم، كيفاش تختارهم؟ منين تختارهم؟ يجي واحد يعطيك les sujets؟ Non، انا خيرهم وانا نكتبهم. فهمتني؟ Donc زعما على حسب l'actualité اللي انا فيها دوكاتي. انت شهرت بزاف بعدا في قضية المنتخب الوطني للمدونين الاولمبي هكذا. ممكن نشوفوا بعض اللقطات مع الزملاء حول هذه. نعم، هناك لقطات نشوفوها مع بعضنا ثم نكملوا النقاش. انا كنت دير retard بزاف رؤوف. روح المراد، مراد معنا عبر الهاتف من وهران. مراد، مساء الخير مجددا. انت ايضا مدون عبر الفيديو، اشتهرت بمواضيع اجتماعية كثيرة وظواهر في المجتمع. من يكتب لك النصوص؟ كيف تختار المواضيع؟ هل لك ربما وين تلقى راحتك في اي موضوع تلقى راحتك؟ وهل عندك طموح بان تستغل فيديوهاتك لاغراض تجارية وماليه؟ انا les sujets تاعي نكتبهم شغل يكونوا شغل des sujets personnels. زعما par exemple اليوم كنت في الجامعه، شفت حاجة مع حاجة جاتني bizarre في الجامعه، غادي ندير عليها فيديو، راك فاهم؟ Et pour est-ce que نقدر نستخدم اليوتيوب تاعي لاغراض ماليه؟ Pour le moment لا، pour le moment اليوتيوب راني مستخدمها كوسيلة تاع plaisir برك، mais plus tard زعما كي يكون في عمري كاش 23 ans ولا genre c'est le moment باش بنادم يولي يدخل دراهم ويعيش، tu vois؟ تسمى انت عندك هدف باش تروح تدخل دراهم بالقناة تاع اليوتيوب. Oui, justement، حقي هذا. نعم، هذا حقك صحيح. طيب، تفضل، عندك حاجة تقولها؟ تفضل. لا لا، تفضل تفضل. لا، تفضل انت، معليش. تفضل تفضل. مراد، وش رايك في يكون podcasteur، يعني مدون بالفيديو، ويبدا بمواضيع الاجتماعيه، يبدا بمواضيع اللي تهم العائلات، وبشويه بشوية بشوية حتى يصل الى مواضيع سياسيه؟ هل تستهوي السياسة المدونين؟ دوكا هي قضية تاع على الانسان. Par exemple انا ما genre impossible ندير فيديو على السياسه. علاش؟ Pas parce que un genre question نخاف ولا، c'est juste que ça m'intéresse pas. هذاك الموضوع ça m'intéresse pas. Genre اذا كاين عباد هكا شغل يتبع السياسه، pourquoi pas يدير فيديو على السياسه؟ C'est son avis، عندها الحق باش ي exprimer l'avis تاعها في ال plateforme تاعها. كل واحد حر. كل واحد حر، كل واحد يبغي يهضر على les sujets اللي يبغيهم هو. ايه، ولكن عندما انت مثلا انت مسيس، انت تنتمي لحزب؟ لا، non. اذا كان اذا ما احزاب. لا، اذا كان المدون الفيديو لا ينتمي لاي حزب، هل يمكن ان يعمل فيديو يخدم حزب اخر ضد حزب اخر في رايك؟ من هذه الجهة لا، je pense pas. من هذه الجهة باش تقول له فوتوا على صعب، تجي bizarre، شغل تجي باينة باللي مخدومة ولا. طيب، هل الشهرة هي هل يعني من اجل الشهرة يستطيع مدون الفيديو ان يعمل اي شيء من اجل الشهرة؟ ça dépend على حسب بنادم. قال لك ça dépend على حسب بنادم. رؤوف، باش تولي مشهور، يعني في رايك انت باش تدير ال buzz كما يقولوا في التدوين الفيديو، تعتقد انه لازم دير الحوايج في يعني كيفاش الامور اللي تشوفهم انت يديروا ال buzz؟ يقدر يكونوا في السياسه، يكونوا فاش، يكونوا في الامور تاع العائله، تاع الدار، كيفاش؟ ça dépend دوكاتيك، ça dépend، فهمتني؟ دوكاتيك واحد قادر يدير فيديو على السياسة وما تنجحلوش، capable واحد يدير فيديو على je sais pas كاش فيديو ما تنجحلوش. صح، في الطريقة كيفاش يأديها، اذا كانت مليحة تجيب. صح، انت كي تجي دير البودكاست تخمم شنو ال sujet اللي ديرو وتخمم est-ce que تخمم un message تفوتو للناس ولا تخمم على les vues؟ كاين فرق. non. واش تخمم انت؟ على les vues؟ non. واش تخمم؟ un message؟ oui، un message عفسه يضحك العباد، فهمتني؟ ضحك. oui. طيب، مراد، مراد. واني سمعت. انت معي ايضا؟ لما تكون راح تعمل فيديو تخمم على المشاهدة في اليوتيوب او تخمم على رسالة توصلها بكل صراحه؟ بكل صراحه، انا ما je pense pas بلي كي نبدا فيديو نبغي ندير رساله، parce que مش عارف، انا نبغي juste exprimer l'avis تاعي، نحكي على des choses صراولي، pas forcément passer رساله. je suis pas ما حطش روحي في بلاصة ونقدم نمد الرسالة للناس، راك فاهم؟ je suis jeune، ما voilà. يعني انت ماكش حاط روحك انك انسان تمد رسائل للناس، انت تريد ان تنتج فيديوهات من اجل المرح، الضحك و voilà. هذه هي. voilà، divertissement. ممتاز. اسماعيل، راك تشوف انت في مراد كيف يتكلم، تشوف في رؤوف كي نتكلموا على هذا، يعني كاين هناك من يريد ان يكون سياسي، كاين هناك من يريد ان فقط ان الشهره. هل ما زلنا في الجزائر في هذا المجال ما زلنا في الهواة ولا هذا هو حقهم انهم يتكلموا بهذه الطريقه؟ تعتقد انه المدون تاع فيديو لازم يكون سياسي في رايك؟ هي يعني la politique، يعني pour être يعني franc، السياسة هي داخله بزاف في les podcasts partout في le monde. في le monde، يعني c'est-à-dire ماشي سياسة سياسه، mais كي نقولوا انتقاد، ينتقدوا السياسيين، c'est-à-dire كاين شوية تاع سياسه. ومن بعد c'est-à-dire si on veut transmettre un message politique ولا هذيك c'est autre chose، من بعد تولي حاجة واحدة اخرى، ماشي c'est-à-dire تولي c'est-à-dire كيفاش يقولوا، c'est-à-dire l'intérêt كاع تاع البودكاست هذاك تتبدل، تولي c'est-à-dire امور واحدة اخرى. يولي يوجه في الناس. voilà، نقدروا même نبدلوا اسمه، من بعد يولي c'est pas un podcast، يولي autre chose. نعم. رؤوف، انت حاولت انك القناة تاعك في اليوتيوب تعملها تكون قناة رسمية وتشوف كيفاش باش تجمع بها اموال ولا ما حاولتش؟ Si، سييت خطره. انا داير déjà monétisation في les vidéos تاعي، mais مازال ما دخلت حتى دراهم. عندي دراهم mais مازال ما دخلتهمش، مازال ما خرجتهمش. صحيح، parce que على بالك في l'AdSense il faut atteindre une certaine somme باش يقدر يبعثها لك. par exemple في un mois لازم يلقى هو يبعث par mois، يبعث entre 70 et 100 dollars. الا ما وصلتش ل 100 dollars هذوك، c'est-à-dire يستناك حتى تكومولي la somme هذيك باش يبعثها لك. كاين اللي يحكموا حتى un an ولا باش يبعث. باش يطلعوا. مراد، في رايك انت ايضا كهاوي فيديو، الى اين تريد الوصول الان بهذه الفيديوهات؟ انت تطورت الان، دخلت مع رؤوف وكان ديزاد جوكر هو المسؤول عنكم في البرنامج اللي عملتوه. طيب، الى اين تريد الوصول الان؟ هل تريد الوصول فقط الى مدون فيديو يتكلم عن مشاكل الناس او يتكلم عن امور مختلفة ويدخل اموال وانتهى، هذه هي الحياه، ام انك تريد الذهاب الى امور اخرى؟ pour le moment راني باغي نقعد في la plateforme تاعي يوتيوب. j'aimerais bien نقدر نعيش بها un jour. واش دير بها؟ نعيش بها. تعيش بها، تعيش باليوتيوب. pourquoi pas. التمثيل، ماكش حابب تروح للتمثيل؟ واه، justement كاين شغل même des propositions des fois يجوني كيما هكا، des fois ندير. par exemple هادي un peu دير العام اللي فات خدمت chroniqueur في زوبير شو. هكا des fois هكا يجو des trucs كيما هكا. يعطيك الصحة مراد، نتمنى لك التوفيق في مشوارك في هذا المجال. ان شاء الله صحيح. ان شاء الله يلحق نهار وتعود تعيش باليوتيوب كما قلت، والدراهم ان شاء الله ايضا. تفضل اسماعيل. لا، هي كي قال لك يعيش باليوتيوب صح. كاين ناس ce qu'on appelle youtubeur millionnaire، كي نقولوا في en France ريمي غايار ولا سيبريان ولا توصلوا وين ils se sont fait une richesse بيوتيوب. رؤوف، انت واش حاب توصل ايضا؟ اليوتيوب. لا، بالخدمة تاعك هذه. انا هذا العام الحمد لله يعني تورنيت، تقدر تقول تورنيت، ما قعدتش غير في اليوتيوب. هذا العام رحت les sitcoms تاع رمضان ان شاء الله. ان شاء الله. تسمى دخلت للتمثيل. Ouais. واليوتيوب تبقى له ولا تروح منه ولا كيفاش؟ نبقى ان شاء الله، نبقى parce que ما كاش كيفاش. C'est bon، انا دوكا كاني يوتيوبر، كي يعيطوا لي نروح نخدم نعاود نولي يوتيوب، فهمتني؟ نروح نخدم نعاود نولي يوتيوب، c'est ça. عمرك 15 سنه. Ouais. يعني بعد 30 سنة ولا 40 سنة كيفاش راح تكون في اليوتيوب؟ ما بالي. ان شاء الله اتمنى لك التوفيق. ان شاء الله. كش ما عندك حاجة live جديدة؟ ما مازال ماكش موجد، مش مازال. موجد يا فؤاد. نشكرك رؤوف ديزاد، نشكرك اسماعيل جربال على حضورك معنا في نقاش مباشر، شكرا ايضا لمراد وديعة وكذلك لرمزي من زنقة كريزي. مشاهدينا، شكرا لكم انتم ايضا على حسن اصغاء المتابعة والسلام.